السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام. عندنا اليوم غسالة ال جي 15 كيلو. هذا مشكلة عنده، العميل حمل الملابس أكثر من اللزوم حقه. بسبب هذا في بكرات حق الجيربوكس، في بكرة حقه من جوا انكسر. فلما يجي تحميل النشافة طلع الصوت مزعج. فاحنا دحين غيرنا هذا كلها وغسالة صار زي بلده، بس لازم يكون تحميل حق اللي مكتوب عليه، ما يحمل غسالة أكثر من اللزوم.